بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا كريم يا غفار يا رافع الدرجات، يا حكيم يا قديم يا غفار يا رافع الدرجات، يا رفيع يا منيع يا غفار يا رافع الدرجات، يا مبيد يا ودود يا غفار يا رافع الدرجات، يا بعيد يا قريب يا غفار يا رافع الدرجات، يا عالم يا حاكم يا غفار يا رافع الدرجات، يا كبير يا متكبر يا غفار يا رافع الدرجات، يا مدبر يا شديد يا غفار يا رافع الدرجات، يا مهيمن يا عزيز يا غفار يا رافع الدرجات، يا جبار يا متكبر يا غفار يا رافع الدرجات، يا مصور يا مفيد يا غفار يا رافع الدرجات، يا قادر يا مقتدر يا غفار يا رافع الدرجات، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واغفر لي الذنوب التي تغير النعم، واغفر لي الذنوب التي تحل النقم، واغفر لي الذنوب التي تهتك العصم، واغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لي الذنوب التي تديل الأعداء، واغفر لي الذنوب التي تعجل الفناء، واغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لي الذنوب التي تظلم الهواء، واغفر لي الذنوب التي تكشف الغطاء، واغفر لي الذنوب التي ترد الدعاء، واغفر لي الذنوب التي ترد غيث السماء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. آمنت بالله وبجميع رسله وبجميع ما أنزل به على جميع الرسل، وإن وعد الله حق ولقاءه حق، وصدق الله وبلغ المرسلون، والحمد لله رب العالمين. وسبحان الله كلما سبح الله شيء، وكما يحب الله أن يسبح، والحمد لله كلما حمد الله شيء، وكما يحب الله أن يحمد، ولا إله إلا الله كلما هلل الله شيء، وكما يحب الله أن يهلل، والله أكبر كلما كبر الله شيء، وكما يحب الله أن يكبر. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين،
فارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وأفضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، يا حليم يا كريم يا غفار يا رافع الدرجات، يا حكيم يا قديم يا غفار يا رافع الدرجات، يا رفيع يا منيع يا غفار يا رافع الدرجات، يا مبيد يا ودود يا غفار يا رافع الدرجات، يا بعيد يا قريب يا غفار يا رافع الدرجات، يا عالم يا حاكم يا غفار يا رافع الدرجات، يا كبير يا متكبر يا غفار يا رافع الدرجات، يا مدبر يا شديد يا غفار يا رافع الدرجات، يا مهيمن يا عزيز يا غفار يا رافع الدرجات، يا جبار يا متكبر يا غفار يا رافع الدرجات، يا مصور يا مفيد يا غفار يا رافع الدرجات، يا قادر يا مقتدر يا غفار يا رافع الدرجات، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واغفر لي الذنوب التي تغير النعم، واغفر لي الذنوب التي تحل النقم، واغفر لي الذنوب التي تهتك العصم، واغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لي الذنوب التي تديل الأعداء، واغفر لي الذنوب التي تعجل الفناء، واغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لي الذنوب التي تظلم الهواء، واغفر لي الذنوب التي تكشف الغطاء، واغفر لي الذنوب التي ترد الدعاء، واغفر لي الذنوب التي ترد غيث السماء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. آمنت بالله وبجميع رسله وبجميع ما أنزل به على جميع الرسل، وإن وعد الله حق ولقاءه حق،
وصدق الله وبلغ المرسلون. والحمد لله رب العالمين. وسبحان الله كلما سبح الله شيء، وكما يحب الله أن يسبح. والحمد لله كلما حمد الله شيء، وكما يحب الله أن يحمد. ولا إله إلا الله كلما هلل الله شيء، وكما يحب الله أن يهلل. والله أكبر كلما كبر الله شيء، وكما يحب الله أن يكبر. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وأفضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك.